كلنا شفنا الكوميدي المحبوب صويلح كيفاش شعل بلاطو لاله العروسه 2026 بالضحك وخفه الدم. ولكن واش كتعرفوا باللي ورا هاد الابتسامه كاين قصه مؤثره وطريق طويله؟ اليوم غادي نشوفوا القصه الكامله اللي خلات صويلح يدق قلوب المغاربه كبير وصغير. صلاح صغار الملقب بصويلح. سيمون الدار مرحبا. يا للجمهور ديال بصاح ولا شي غنى عكا ورعطل غادي نقطعك كحويله دويتين شرقك غادي نفصلك كحويله دويتين نقردك. غادي يتزاد صلاح في 4 غشت 1980 في مدينة المحمدية من عائلة ذات أصول دكالية، من أسرة متكونة من الأب والأم و6 إخوة آخرين. مع الأسف غادي توفى الأم ديالو هو في سن 8 سنوات بسبب معاناتها مع مرض السرطان. هذا الحدث غادي يأثر عليه نفسيا، ولكن غادي يكمل صلاح الطفولة ديالو عادي مع الأب وزوجة الأب اللي كانت كتعامل معهم مزيان. الطفولة ديالو كانت صعيبة نوعا ما، خاصة مع النقص في الاحتياجات، القلة الحيلة ديال الأب والعدد أفراد الأسرة الكبير، خاصة أنهم كانوا عايشين مع الجدة والجد في دار واحدة، في دار صغيرة من ديور المخزن، بحكم أن الوالد ديالو كان عسكري سابقا. صلاح كان عنده تقرب كبير من جدو اللي كان كيعلمه مبادئ الحياة وخدم منه الحس الفكاهي ورباه على الأخلاق العالية. غادي يدوز المراحل الدراسية ديالو بشكل عادي حتى غادي يوصل للسلك الثانوي، فين غادي يبدأ أولى لبنات الفكاهة مع الصديق ديالو حمد السايحي اللي كونوا ثنائي في المؤسسة. كانوا كيشاركوا في سكيتشات وأنشطة مختلفة داخل وخارج المؤسسة، وهذه غتكون هي البداية الفعلية لاستغلال موهبته فيما بعد. ما غاديش يكمل صلاح الدراسة ديالو، غادي يخرج للعمل في عدة مجالات اللي كان كيحاول يجيب منها الرزق ولو قليل، منها خدم في باتيسري وخدم في التجارة الجوطية واللي باقي كيخدمها إلى يومنا هذا. في 2010 وفي سن 30 عام غادي تكون انطلاقة صلاح تلفزيا ملي غادي يشارك في برنامج ستاند اب على القناة الأولى، وغادي يتعرف بلقب صويلح، ومن خلال تقديم عروض فكاهية فردية. وكانت أكثر حاجة ميزته هي القدرة العالية على الارتجال والتواصل المباشر مع الجمهور، بالإضافة للمواضيع الساخرة اللي كان كيختار واللي كانت كتركز بالأساس على التمغربيت والواقع الاجتماعي اليومي والمعاملات البسيطة بين الناس. ولكن اللي متعين بزاف ومبرعين في القرايه هما الناس ديال الجبال. وقت الشتا كتلقى الدري جالس والقطره فوق منه. جا المفتش مع اليوم العالمي للبيئه، لقى الراس على الدري هو كيدير بالخضوريه. الربيع نايض النقار نايض، داك الراس تسارع عدو فيه. اما الثانويات خلاص الدري ولا كيلحق يلقى بزناز عند الباب ديال المدرسه، كيعطيه طرف ديال المعجون قد هوك كياكلو ويدخل. باين كل شيء معرقه. هذا الأسلوب القريب من نبض الشارع جعلو ينتشر بسرعة عبر منصات التواصل الاجتماعي ومهرجانات الكوميديا اللي غادي يشارك فيها من بعد خروج صالح من برنامج ستاند اب غادي يلقى راسو راجع للصفر. حتى واحد ما كان كيعيط له في الوسط الفني، الركود رجعوا للحياة السابقة، وغادي يرجع يخدم في الباتيسري والجوطية من جديد. ولكن مع الصبر والإيمان بموهبته غادي يركز الفترة على العروض المسرحية وبعض الجولات الفكاهية. في 2020 غادي توقف المسيرة ديال صويلح بحال بزاف ديال الفنانين بسبب جائحة كورونا، وفي نسخة 2021 من برنامج ستاند اب غادي يتم اختياره وتعيينه ككوتش رسمي ومرافق ومدرب للمشتركين في البرنامج في هذه النسخة. هذا الاختيار جاء بعد ما دوز صويلح 4 سنين خلف كواليس هذا البرنامج كمساعد ومؤطر للمتبارين خلف الأضواء. واخيرا في 2023 غادي يتم استدعاء صويلح للمشاركه في اول عمل تلفزي في مسلسل عايشه بدور عبد المولى مع سحر الصديقي. هذه غتكون اول انطلاقه دراميه غير كوميديه لصالح الصغار واللي عرف فيها نجاح كبير. وخديجه تحمدي الله وشكري عمري قلبك بالله، راه اللي كينفخ على اللبن كيشداقو. واش دخلنا عليك بالله ملي كانت عندي القهوه كان عاجبك الحال؟ كورونا اللي دارت لينا هذا الشيء. بعد هذا المسلسل مباشرة غادي يقوم بجولات كوميدية صيفية في فرنسا، والتواصل مع الجالية المغربية في الخارج زادت من شعبية صويلح داخل وخارج الوطن. من بعد التألق ديال صويلح في مسلسل عايشة غيشارك في مسلسل بنات اليوم في تجربة درامية فكاهية قدم فيها دور مميز عزز مكانته كممثل تلفزيوني. وفي رمضان 2023 غادي يشارك كذلك في مسلسل هل يا ترى يعود في دور رجل أمن خاص مع أكبر نجوم الدراما المغربية.
في 2025 غادي يشارك في تجربة مميزة أخرى وهي سلسلة عرس ليلى تدبير عام مع الممثلة فاطمة الزهراء قنبوع. هذا العمل غادي يعرف فيه صويلح إشادة واسعة وتفاعل كبير من الجمهور اللي طلب حلقات إضافية نظرا للانسجام ديال هذا الثنائي. ومن العمل التلفزي للأعمال السينمائية غادي يشتغل مع المخرج حميد زيان في فيلم بنت العم، وغادي يظهر على صويلح تطور كبير في أداء الشخصيات. في رمضان المنصرم 2026 غادي تكون عنده مشاركة مهمة في سلسلة با الحبيب اللي غادي يجسد فيها شخصية كوميدية طريفة لطبيب تجميل كيبغي الأكل بزاف، ولكن طبيعة العمل ديالو كتفرض عليه الحفاظ على الرشاقة والمظهر، هادشي كامل في قالب فكاهي مميز زاد من شعبية صويلح في الوسط الفني. اللي قلت ما تزاد والو، ما عرفتش منين كيجيبوا هاد الهضره هادي. قال لك حكه ما حكه الكلاص كيغلط. 10 غرام كامله تزادت. لا هذيك حتكون عندي البواطه. انا راك عارف هاني ما بقيتش كندور بداكشي ديال الاعدام وديال ما بقيتش كندور بداكشي كاع اللي فيه الكالوري طالعين. ومن آخر أعماله السينمائية 2026 فيلم اختطاف مع نخبة من الفنانين الكبار بحال محمد خويي. وفي موسم لالا العروسة 2026 غادي ينضم صويلح لطاقم تنشيط البرنامج في نسخته 20، وغادي يشارك في تقديم عدد من الفقرات والمسابقات الترفيهية الموجهة للأزواج والأمهات بحال فقرة مول الدار إلى جانب الممثلة السعودية نادير. مول الدار شي مشكل ثاني داروا ليك؟ لا السعديه ماشي اليوم ولا غدا، البارح اخوي. والهلا يوريك. لا بغيتها تشوفي، يلا بغيتها تشوفي. لا السعديه هات. انا الاول حمقني. لا اخوي، حيت انا نقدر نوقف معكم في اي حاجه الا في تبسيط هات لا السعديه هات. مول الدار والعلامه راه نتوما كتربحوا الدار. انا راه مشيت نخطب قال لك فينا هي الدار، نجيو ناخذوا الدار عاد نرجعوا نمشيو نتزوجوا. لا السعديه. وغادي تكون مشاركته إضافة كبيرة للبرنامج وتميز حضوره باللباس التقليدي واللمسة الفكاهية المعتادة، وهادشي غادي يزيد من حيوية وحس الدعابة على البرايمات الأسبوعية، بالإضافة لعلاقته المقربة مع المشتركين واللي غتجعل منصة التواصل الاجتماعي تعرف تفاعل وجدل كبير غير مسبوق للبرنامج. غادي يكتشفوا الناس الشخصية الطيبة والأخلاق العالية اللي كيتحلى بها. والسؤال المطروح دائما حول الحياة الشخصية لصويلح فهو إلى حد الآن باقي غير مرتبط، وكيعتبر أن العلاقات العاطفية الفاشلة اللي داز بها من قبل هي السبب الرئيسي أنه ما يفكرش بجدية في موضوع الارتباط، وأنه حاليا كيركز فقط على الفن وعلى التجارة والمحل ديالو اللي كيبيع فيه الأثاث والتجهيزات المنزلية اللي كتجي على برا. صويلح من الفنانين اللي كيفضلوا يخليو حياتهم الشخصيه بعيده على الاضواء، ولكن مسيرته الفنيه كتقول كل شيء. هاد الشاب الطموح اللي بدا من الصفر من برنامج الهواة قدر بالصبر ديالو والاجتهاد انه يولي اسم مطلوب في اكبر البرامج المغربيه ويربح قاعده جماهيريه كبيره بفنه والسمعه الطيبه والتواضع والقناعه ديالو. واخيرا بالنسبه لكم شنو هي اكثر لقطه عجبتكم في مشاركه صويلح في لالا العروسه هذا العام؟ شاركونا ارائكم وكنتمنوا ليه التوفيق والمزيد من التالق، وما تنساوش تشاركوا في قناه ايتي بالدارجه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، ونتلقاكم في فيديو جديد وشخصيه جديده ان شاء الله.